بنكمل موضوعنا عن سيو اليوتيوب، وهنشرح النهاردة احد اجزاء السيو او الاركان المهمة اللي بتكمل السيو، وهي الصورة المصغرة. خليكم معايا. اهلا بيكم في قناة تيبس فور لايف. النهاردة بنكمل موضوعنا عن الصورة المصغرة اللي قلنا ان احنا هنعمله من المرة اللي فاتت. بعمل الصورة المصغرة بتاعتي ببرنامج باوربوينت. كتير مننا بيستخدم تطبيقات مختلفة لعمل الصورة المصغرة، وطبعا هنا دي كانت صورة مصغرة لشرح تطبيق كانفا اللي بينزل على التليفون، وكنت برضو عاملة الصورة المصغرة بتاعته بالباوربوينت. كنت جايبة الشكل ده من الانترنت، وبرضو الصور دي من الانترنت، وكنت مصممة التكست والخلفية، وعمل لي صورة مصغرة جميلة جدا. طيب انا دلوقتي هبدأ اشرح في شريحة جديدة خالص في الباوربوينت، ونشوف هنعمل ايه. اول حاجة انا بسيب التايتل ده اللي انا هكتب جواه، بشيل البوكس التاني ده. اول حاجة هعملها ان انا هصمم الخلفية. هعمل كليك يمين، فورمات باك جراوند، وبختار جرادينت. جرادينت ده بيتيح لي ان انا اختار للخلفية كذا لون متداخلين مع بعض. ده سوليد فيل، يعني لو انا عايزة لون واحد بس ثابت ما يكونش معاه حاجة تانية، وده لو انا عايزة الالوان المتداخلة مع بعض. جرادينت فيل. هنا اللون دوت اللي هو اللون اللبني، وهنا في لونين تانيين، يعني انا ممكن اختار اكتر من لون يتداخلوا مع بعض، وممكن اخليهم لونين بس. طيب بيعمل لي الشكل ده ازاي؟ انا همسح الالوان دي ونبدأ من الاول كده بالراحة. انا عندي هنا الستاندرد ان هما يكونوا لونين، مثلا بختار اللون ده ومعاه هنا ممكن يكون لون ابيض كده. لو هنا لون غامق ومعاه ابيض هيبقى احلى. يعني انا لو اخترت هنا اسود، او اخترت مثلا كحلي وعملت كده، اللونين هيبقوا مع بعض احسن. وممكن اعكس الالوان، اجيب الابيض الناحية دي واخلي الغامق هو اللي عامل كده. ايا كان على حسب ما احنا بنرتاح لالوان معينة. لو انا اخترته فاتح بقى كده بيبقى الشكل معايا عامل كده. خلاص، بختار اتجاه الاضاءة من بريسيت كولرز دي، لا من هنا قصدي من التايب. بختار اتجاه الاضاءة من تايب دي باث. ده احسن شكل انا بحبه. في حاجة اسمها لاينير، بيبقى الشكل الاضاءة عامل كده. في راديال، الاضاءة بيبقى شكلها عامل كده، جزء غامق وجزء فاتح. وهنا ريكتانجلر بيبقى شكله عامل كده. ممكن احنا بقى نغير في اتجاهات الالوان، يعني مدى كثافة لون معين هو اللي يطغى على اللون التاني، يبقى الشكل عامل كده مثلا. هنا باث ده اللي انا بفضله دايما. ونبعد كده شوية، بحب الشكل ده كده. تمام. اللون الاولاني اللي كان موجود كنت انا عاملة هنا العكس، كنت عاملة هنا لون لبني تقريبا، كان ده، لا مش ده. وكنت عاملة هنا لون اسود. الخلفية دي بتريح. الاضاءة بتاعتها حلوة. وممكن طبعا زي ما قلنا اللي عايز يدخل لون تالت بيدوس كده في النص، بيظهر له العلامة دي، وبيختار مثلا لون تالت يدخل في المجموعة دي، يفتح ويغمق بقى زي ما هو عايز. مثلا الشكل بيبقى عامل كده. ونشوف برضو ايه تداخل الالوان زي ما انتوا عايزين. تمام. ممكن يبقى الشكل كده بتاع الخلفية. مش عاوزة اللون التالت، انا عاوزة الخلفية تبقى هادية كده. خلاص، بقول له كلوز خلاص، وببدأ اكتب التايتل او النص اللي انا هعمله. مثلا هكتب طريقة تصميم الصورة المصورة. تمام. بعد ما كتبت النص عندي محتاج شوية فورمات او تنسيق اكتر، بعمل كده يبقى بولد، وبكبر الخط شوية يبقى كده مثلا.
وعايزاه الاضاءة بتاعت النص توضح شوية، ممكن اعمله سيلكت كده واختار من فورمات هنا حاجة اسمها جلو الاضاءة. في الوان كتير ممكن تبقى اضاءة للنص، انا بحب الابيض، وممكن اكبر الظل بتاع الابيض اكتر كده بالشكل ده. وفي الوان تانية كتير ممكن نستخدمها على حسب الراحة النفسية للالوان والشكل العام يبقى حلو ازاي. انا بحب الابيض كده تمام، بيبقى النص معايا بالشكل ده. طيب عايزة اضيف تأثيرات تانية للتصميم، مثلا في هنا insert shapes اهي، مثلا بختار الشكل ده مثلا كده، او الشكل ده مثلا. اخترت الشكل ده هيعمل لي شكل زاوية كده، زاوية كده للتصميم. الفيل بتاعته مثلا اللون بنختار لون تاني مختلف برضو، واختاره من جرادينت احسن على طول. مش بحب اللون اللي هو السوليد، انا بحبه يكون كذا لون مع بعض. مثلا بختار الوان تانية فاتحة كده مثلا، كده مثلا. وعايزة بقى الشكل ده يبقى في كل مثلا اركان الصورة، فباخده كوبي كده وبلزقه تاني واغير اتجاهه، يبقى في الناحية التانية كده، الزقه تاني واغير برضو الاتجاه. بيست، وده الركن الاخير بيعمل لي الشكل ده في الاخر. اعتقد شكله لطيف، وعلى حسب ذوق كل حد يغير زي ما هو عايز. مثلا ده تصميم كده. عايزة مثلا صورة من الانترنت تكون معبرة عن الموضوع، يعني مثلا علامة يوتيوب مثلا او ايا كان. مثلا بختار مثلا صورة زي دي كده واقول له كوبي ايمج واحطها في الفايل اللي انا شغالة عليه. جايالي مثلا بخلفية بلاك زي كده، بس انا مش عايزة الخلفية، انا عايزة الشكل ده بس. فبعمل من قائمة فورمات كده، بضغط فورمات واختار كلمة color، واختار من تحت حاجة اسمها set transparent color، وبضغط على الاسود ده عشان يشيلهولي كده. شاله، بس هو فيه شوية الوان سودا من فوق مش حلوة، فهعمل تراجع عن الازالة دي، واختار طريقة تانية برضو من قائمة فورمات حاجة اسمها remove background. ده اعتقد بيبقى ادق شوية، بوسع حوالين الصورة عشان اقوله على الخلفية اللي انا عايزة اشيلها، وبختار mark areas to remove، بعلم على الخلفية اللي انا عاوزة امسحها كده واقول له delete mark، امسح الخلفية. وفي الاخر بقول له keep it changes، بيكون مسح لي الخلفية تقريبا من غير رتوش زي الاول اهي. علشان اصغرها براحتي، عايزة اشيل الاجزاء دي، اعمل لها كروب اهي، بضيق عليها شوية كده اهو بحيث اقلل المساحة عشان انا اصغرها او اكبرها ما يبقاش فيه مساحات زايدة. بس مثلا هي اخدت الشكل ده. انا ممكن اعمل فورمات اكتر، عايزاها مثلا على شكل دائري، بختار ده كده، بختار برواز، بختار في حاجات من غير برواز خالص، ممكن اعمل كده تبقى الشكل ده احلى. ساعات بيشيل اي رتوش ممكن تكون ظاهرة بعد ازالة خلفية الصورة مثلا.
ده مثلا تصميم للصورة المصغرة، عملنا له شكل وصورة خارجية ونص، وعملنا تنسيق للنص. طريقة تانية مثلا برضو بعمل شريحة جديدة، ومثلا بعمل صورة مصغرة لأكلة أو أيا كان. بجيب صورة أكلة كده مثلا من على الإنترنت، كوبي ايمج، وبعمل لها بيست في الباوربوينت. الصورة جاية أكبر من المساحة المطلوبة، بضيقها على قد المكان عندي بالشكل ده. وعايزه النص اللي ورا يظهر، فبضغط على الصوره كليك يمين واقول له سند تو باك، وببدا اكتب على النص. مثلا اكتب اكلات سريعه التحضير، وابدا انسق النص برضو بالشكل اللي انا شايفاه مناسب. يعني بختار لون الكتابة مثلا يكون كده، او يكون مثلا اصفر، واعمله بولد برضو واكبر شوية. طبعا اصفر مش هيبان، ممكن نختار لون تاني على حسب الصورة. واعتقد هو دايما الاسود بيبقى واضح، ولو عملنا الظل بيبقى اشيك اهو، هيظهر معايا وهيبقى حلو. مثلا يعني دي صورة الاكلة مثلا، لو حد بيعمل اكلات قناة طبخ كده، ومثلا محضر صورة الاكلة وبيحط عليها النص بمنتهى البساطة وخلاص. الصورة لو عايزة محتاجين لها مثلا شوية فورمات، ممكن بعملها كده تعمل شكل معايا اهو كده مثلا. اعتقد كده لذيذة. دي على شكل دايرة. لو عملتها كده على شكل دايرة، هبتدي افكر ان انا اعمل فورمات للخلفية مثلا بلون معين كده مثلا، يبقى الشكل العام كده. ده لو عملتها على شكل دايرة. ممكن نتفرج على تنسيقات تانية للصورة، مثلا ممكن تبقى كده كده، ممكن تبقى كده ليها برواز اهو، لغاية ما نستقر على شكل معين. ممكن تبقى كده اهو، ممكن تبقى كده برضو بتبقى ظريفة. يعني ممكن بنقلل المساحة بس بتاعت الصورة شوية، تبقى الصورة مصورة كده مثلا، وهكذا لغاية ما نستقر على الشكل المناسب. كده وهكذا. تمام. طيب انا خلصت مثلا التصميم ده وخلصت التصميم ده، هعمل ايه؟ المطلوب دلوقتي ان الصورة تبقى على قد مساحة او القياس المناسب ليوتيوب، ما تنزلش صغيرة، ما تنزلش فيها مساحات سودة على اليوتيوب من الجوانب. فاللي انا هعمله دلوقتي ان انا هحفظ كل صورة على حدة، وهاخدهم على برنامج البينت عندي على الكمبيوتر واغير المقاس بتاعهم. يعني انا هبدأ كده اعمل فايل سيف از ديسكتوب، وهختار الاكستنشن بتاعها هيكون جي بي جي كده، واقول له سيف. هيقول لي current slide only، اقول له ايوه الشريحة دي بس. والتانية نفس الكلام، فايل سيف از جي بي جي، واسميها حاجة تانية مثلا واقول له سيف. تمام. انا كده حفظت الصور دي بالمقاس الصغير بتاعها. هاجي عند برنامج البينت، هقول لهم open desktop. ادي اول صورة اهي. هقول له هنا في برنامج البينت، هقول له resize، حدد لي المقاس بتاعه.
هختار بيكسلز الاول، هختار بيكسلز، هي الاول كانت مكتوبة percentage نسبة مئوية، هختار بيكسلز وهشيل التشيك بتاعت maintain aspect ratio، وهكتب المقاس اللي انا عاوزاه اللي هو الستاندرد بتاع الصور المصغرة لليوتيوب اللي هو 1280 في 720، 1280 في 720، واقول له اوكي. هلاقيها اتفردت معايا كده، وهو ده المقاس المناسب لليوتيوب، لشاشة اليوتيوب. دي اول واحدة، واقول له سيف. هفتح الصورة التانية برضو نفس الكلام، اجيبها من على الديسكتوب كده واقول له ريسايز برضو، اضغط على بيكسل، اشيل التشيك من هنا واكتب 1280 واقول له اوكي. بس كده انا جهزت الصورة المصغرة جاهزة على الرفع بالمقاس المظبوط، واقول له سيف. اعتقد الباوربوينت برنامج سهل وبسيط وكل الامكانيات تعتبر موجودة فيه. غير بقى الناس اللي شغالة على التليفون هينفعهم التصميمات بتاعة كانفا، هتكون مناسبة للناس اللي بتشتغل على التليفون معهاش باوربوينت للكمبيوتر. وهسيب لكم الرابط بتاع شرح تطبيق كانفا في رابط الوصف. اي اسئلة تحت امركم في التعليقات. ما ننساش لايك وشير وسبسكرايب، وانتظروني في تيبس جديدة، وشكرا لكم.